الله يسلمك، مساء الخير. بمحبتكم وبدعاكم الله لطف فيي اليوم، وجينا نعمل خير اليوم. الله من عنده لطف فيي، حادث كان مش عادي ابدا. يعني على طريق ظهر البيدر بالنزله كاميون جاي بعكس السير. يعني الله من عنده كيف طلعنا من السيارة بمحبتكم وبدعاكم. بشكر الله. وشو بدي اقول، يعني ما بينقال شيء معي، نطرتكم، بعتذر على التأخير. التأخير كان ضرورة أكثر من قصوى يعني. الله يخلي لي إياكم، بكبر فيكم وبمحبتكم. أستاذ طلال، أنت جبل، الله يخلي لي قلبك، الحمد لله رب العالمين، بشكر الله، بتشكرك على كلامك. ما بدناش نقلبها دراما، بدنا نطبخ ونرقص. يلا.